شوفي كيف بدك تخلصينا من هالورطة اللي ورطتينا فيها. مروان سامي، تشرفنا. هلا قومي، هلا. غربي، يوميا بعد الأخبار على LBC.